في الفيديو ده هنعرف سوا مين هي أجمل زوجة من زوجات كل سلطان عثماني، وهنختار من ضمن كل زوجات السلاطين العثمانيين أكثرهم جمالا. بس الأول نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس ونعمل لايك وكومنت وشير لو عجبكم الفيديو عشان نكمل باقي الفيديوهات مع بعض. البداية هتكون مع أجمل زوجة من زوجات السلطان سليمان القانوني، وهي بالطبع السلطانة الشركسية ماه دوران. اشتهرت ماه دوران بجمالها الكبير، حيث عرفت باسم وردة الربيع، وأخذت لقب الجمال الذي لا يفنى. كانت تمتلك عيون خضراء وشعر ذهبي اللون مجعد، ووصفت بأنها كانت أجمل من السلطانة هرم بمراحل. بعد كده السلطان مراد الرابع، الذي كان يعشق واحدة من أجمل السلطانات العثمانيات، وهي السلطانة عائشة. السلطانة عائشة من أصل يوناني، وصفت بأنها ذات عيون زرقاء وشعر كستنائي، الأمر الذي جعله يعشقها إلى حد الجنون. بعد كده السلطان مصطفى الثالث، تعتبر زوجته السلطانة مهرشاه صاحبة الجمال الجورجي من أجمل السلطانات. كانت فاتنة جدا، حيث كان كل من يراها يفتتن بجمالها البديع، وهي والدة السلطان سليم الثالث. بالنسبة للسلطان سليم الثاني، فإن أجمل زوجة من زوجاته هي السلطانة نوربانو، تعتبر أجمل سلطانة عثمانية. وصفت نوربانو بأنها كانت طويلة القامة، سوداء العينين، ذات شعر أسود فاحم، مع وجه ناصع البياض. أجمع المؤرخون جميعا على أن السلطانة نوربانو هي أجمل سلطانة في الدولة العثمانية. يليه السلطان أحمد الأول، الذي كان لديه 4 زوجات، ولكن أجملهن طبعا هي السلطانة قسم. وصفت بأنها ذات عيون رمادية كأعين الغزال، وشعرا بنيا أجعد، وبشرة بيضاء متوردة، وكانت ملساء تماما، لا ينمو الشعر في جسدها. يليها زوجة السلطان مصطفى الثاني السلطانة صالحة، لم توصف بأنها أجمل زوجة من زوجاته فقط، بل أنها كانت أجمل من كنائنها، وذلك على الرغم من صغر سنهم وكبر سنها. كانت من أصل يوناني، واسمها الحقيقي ألكسندرا. وأخيرا السلطان عبد الحميد الثاني، والذي أجمع الكثيرون على أن أجمل زوجة من زوجاته هي السلطانة بيدار قادين. وصفت بيدار بأنها كانت طويلة القامة، بعيون خضراء وشعر كستنائي. وعندما زارت الإمبراطورة إيجوستا فيكتوريا إسطنبول، جذبت بيدار قادين الحاضرين، لدرجة أن إحدى مرافقات الإمبراطورة كتبت بعد ذلك عن جمالها، وهذا ما زاد من شهرتها في أوروبا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة واستنوا الفيديوهات الجاية. معايا أنا هنا علي في زي التاريخ ما بيقول.